السلام عليكم، معكم كويلي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة للاهتمام، فإذا كنت تحب هذا النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. قبل أن نبدأ مقطع اليوم طبعا أنا سويت فقرة بالسناب شات، أنتم اللي باليوتيوب هنا أتوقع ما تعرفونها. الفقرة سميتها باسم عبرة، نتكلم عن قصص من أحلى القصص ونطلع منها بعبرة، فهذه من الفقرات اللي حيل كنت متحمس لها وحيل استانست من أول قصة قلتها للمتابعين وحبوها. فالكود مال السناب الموجود على الشاشة ضيفني واستمتع بالفقرات. فبس الحين خلونا ندخل بقصة اليوم. في ولاية نيويورك الأمريكية انتقل شخص إلى شقة جديدة في أحد المباني. كانت حياته طبيعية إلى أن اتخذ هالقرار. يروي هالشخص تفاصيل تغير حياته من بعد انتقاله لهالشقة، ويتكلم لنا عن المواقف الغريبة اللي كانت تصير معه وما لها تفسير، إلى أن توصل لفكرة بأنه مطارد من شبح أو جن. ويبدأ بعدها يروي لنا تفاصيل محاولته لمعرفة لغز هذا الشبح، واللي كان بالواقع محير ومرعب. قبل لا نبدأ الأحداث أحب أقول لكم أن هالقصة هذه نحتاج تحليلاتكم، لأن الأحداث اللي فيها حيل غريبة ومنقولة عن صاحب القصة نفسه، ما حد كان معاه، فما ندري عن صحتها. أنتم لكم حرية الاختيار، إما أنكم تصدقونه أو لا، لكن أنا علي سرد القصة بحسب الأحداث اللي قالها. والحين خلونا نتعرف على بطل قصتنا. بطل قصتنا هو آدم إليس. آدم هو شخص مشهور على مواقع التواصل الاجتماعي بأنه رسام وكاتب قصص مصورة. في أغسطس من سنة 2017 انتقل آدم لشقة جديدة وما كان معاه رفيق سكن أو روميت، كل اللي كان معاه قطاوته الثنتين. بعد انتقال آدم بفترة بسيطة بدأت تصير معاه سلسلة من الأحداث الغريبة والغير معتادة، وبحكم أن آدم مشهور بمواقع التواصل الاجتماعي فقرر أنه ينزل بتويتر تغريدات بالأحداث اللي تصير معاه ويشارك متابعينه أول بأول. وأول تغريدة نزلها آدم قال فيها: تمام، شقتي حاليا مسكونة بشبح طفل ميت وهو يحاول انه يقتلني. بعد انتقال آدم يقول ان الموضوع بدا معاه بنوبات مفاجئة من الدوار، وانه تجي فترات يحس بعدم الراحة، او مثل ما كان يسميه شعور سيء وخبيث كان يلازمه حتى وقت النوم. فكان لما ينام يشوف كوابيس فظيعة ومخيفة، كان يجي جاثوم بشكل متكرر. يقول آدم ان هالاشياء هذه تقريبا معتادة عليه، يعني كان متعود انه يجي جاثوم قبل لا ينتقل للشقة الجديدة، باستثناء الشعور المخيف ما كان يجي من قبل، انه يحس بخوف مجهول السبب ويحس انه مو الحالة بالشقة. وبعد انتقاله لهالشقة تحديدا صار يواجه الكوابيس بكثرة أكثر من قبل، ومع تكرارها لاحظ آدم شيء غريب. لاحظ إن في كل مرة تجي الكوابيس المرعبة يشوف طفل صغير قاعد على كرسي ويطالع فيه بنظرات تخوف. أول مرة شاف آدم هالطفل بأحلامه كان قاعد على كرسي أخضر جنب سريره ويطالع فيه. بعدها قام الطفل من الكرسي وبدأ يدور حول السرير وبدأ يقرب أكثر من آدم، وقبل لا يوصل لآدم قام آدم من النوم قاعد يصرخ. وفي كل مرة كان يقوم آدم من النوم يحس إنه مخنوق ومو قادر يتنفس، ويسأل نفسه منو هالطفل وليش دائما اشوفه. الجزء الاكثر رعب هي المشاهد اللي لحد الحين ما وصلنا لها. فبعد تكرار ظهور الطفل باحلام ادم قرر هالطفل انه يطلع من احلام ادم ويجي له بالحياه الواقعيه ويشوف آدم بعينه. تخيلوا معي الأحداث. قام آدم من نومه كالعادة على جاثوم مزعج، بطل عيونه وبصعوبة قدر يشوف اللي حوالينه، وانصدم لما شاف شبح الطفل قاعد على الكرسي الأخضر اللي جنبه، كان يطالع فيه بنظرات تخرع. وبعد مرور ثواني قرب منه شبح الطفل لين صار قدام وجهه بالضبط وصرخ صرخة مرعبة وعالية. كان هذا أول ظهور واقعي للشبح. خلونا نحط بالاعتبار أن الجاثوم أو شلل النوم مرات يصاحبه تخيلات مرعبة وتكون مو حقيقية، تكون مجرد خيال. لكن أحب أقول لكم أن لحد الحين إحنا ما وصلنا للجزء المرعب أو الأكثر رعب، لأن بعد شوي راح نشوف مشاهد وفيديوهات وبلاوي، كل شيء راح نشوفه. المهم بعد ما تعرف آدم على شكل الطفل واجه مرة من المرات بحلم ثاني ظهرت فيه شخصية بنت ما قدر انه يعرفها، لكن سألته سؤال وقالت له: هل شفت عزيزي ديفيد؟ فقال لها آدم: منو تقصدين؟ قالت له: عزيزي ديفيد. انت شفته؟ وهني أدرك آدم انها تقصد الطفل اللي دائما يشوفه بأحلامه، فقال له هو خايف شفته. فصدمت البنت يوم ردت عليه وقالت: عزيزي ديفيد هو طفل ميت بس يظهر بنص الليل، راح يزورك بأحد أحلامك قريب وراح يعطيك فرصة انك تسأله سؤالين فقط، بس لازم تقول قبلها عزيزي ديفيد. بعدين كملت كلامها وقالت: بس دير بالك لا تحاول انك تسأل السؤال الثالث لأنه راح يقتلك.
فهني قام آدم من النوم وهو مرعوب قاعد يفكر بالموضوع، منو هالبنت؟ وهل فعلا اللي شفته كان شبح لطفل ميت؟ شنو يبي مني؟ آدم كان خايف لكن بنفس الوقت كان ينطر زيارته بفارغ الصبر عشان يعرف منو هالشبح وشنو قصته. مرت الأيام وما زال آدم ينتظر، وأخيرا جاء اليوم اللي كان ينتظره، اليوم اللي قدر يعرف معلومات عن الطفل باستخدام سؤالين فقط. بالحلم شاف آدم ديفيد وكان قاعد على الكرسي الأخضر كالعادة ويطالع فيه، وكان آدم على سريره نفس الحلم يتعود عليه، فقال بنفسه الحين هذه فرصتي إني أكلمه، فاستجمع قوته وقال له عزيزي ديفيد شلون مت؟ فرد عليه ديفيد بصوت منخفض وقال له حادث في متجر. فرد آدم سأله سؤال ثاني وقال له عزيزي ديفيد شنو اللي صار بالمتجر؟ تنهد ديفيد ورد بصوت خفيف وقال له في أحد دز علي الرف وطاح الرف على راسي. فسأله آدم قال منو اللي دز الرف؟ وهني طالع فيه ديفيد وما رد عليه، وظل يطالع باستمرار، وآدم يوصف نظراته بأنها نظرات حقد، نظرات ابدا ما كانت مريحه. تجمد ادم من الخوف وهني استوعب انه اساله السؤال الثالث اللي المفروض ما يساله، فهني ادرك ادم انه مهدد بالقتل عن طريق شبح الطفل اللي فاضي 24 ساعة طالع له بالحلم وقاعد على نفس الكرسي. زين غير شوي. المهم قام آدم من النوم وهو مرعوب ومنشغل تفكيره بهالطفل، هل فعلا في طفل بهالاسم وصارت له الحادثة البشعة؟ فتح آدم لابتوبه وبدأ يبحث بجوجل عن حوادث وفيات أطفال بنيويورك، بدأ يبحث عن وفاة طفل اسمه ديفيد وإنه يكون سبب وفاة إنه الرف طاح عليه بمتجر، لكن البحث كان متعب خصوصا إنه ما كان عنده إلا غير اسمه الأول ومعلومات بسيطة جدا عنه. استمر آدم بالبحث لمدة يومين متواصلة إلى أن جرب يبحث عن أسماء مشابهة، دانييل، ديلان، ديفون، وكلها بدون فايدة، ما قدر يحصل شيء. آدم كل الوقت كان يفكر بالطفل ديفيد، وبحكم انه رسام فقرر انه يرسم شكل الطفل اللي يشوفه باحلامه دائما ويشاركه مع متابعينه، وكان شكله فعلا مخيف. تعاطف متابعين آدم المصدقين لقصته مع الطفل بالذات يوم شافوا صورته وان الحادث فعلا اثر على راسه، وقالوا له انه يمكن يحتاج منك المساعدة، يمكن يعلمك من اللي سوى فيه كذي. بس آدم رد عليهم وقال ما اظن انه يبي مساعدة، لان في كل مرة يطلع لي هالطفل احس احساس قوي بنواياه الخبيثة، ابدا عمري ما حسيت انه مسكين او انه يحاول يستنجد، كله احس انه يبي يأذيني. من الجانب الاخر واللي هي الفئة المكذبة قاعدين يضحكون على آدم ويستمتعون بس بقراءة الاحداث معتبرينها انها قصة مو واقعية، وآدم قاعد يألف عليهم. فعادي مثل ما تعودنا كل قصة فيها ناس تأيد وفيها ناس ضد، والحين انت مثل ما قاعد تسمع القصة راح تسمع القصة للنهاية، في ناس راح يطلعون مؤيدين وفي ناس ضد. انا لا مع المؤيد ولا مع الضد، انا اسرد القصة مثل ما هي مكتوبة. المهم مرت اسابيع بدون ظهور الطفل، وآدم رغم خوفه من الطفل بس كان يترقبه، كان ينطره. هذه يذكرني فيني، انا اخاف من الجاثوم بس اتمنى يجيني جاثوم صراحة. مرات يعني في حالات يعني في اشياء غريبة انا افكر فيها ما تطري على بال اي احد، من كثر ما انا اخاف من الجاثوم ودي انه يجيني جاثوم واقعد ادقق شنو هذا الشيء، اقعد افسر. فالحين ادم بالضبط قاعد يسوي نفسي، يخاف من الولد هذا بس كان يترقبه وينطره يجي لانه عنده فضول بيعرف اكثر. المهم بعدها سمع ادم ان في شقه فوقه صارت فاضيه، والشقه اللي فوقه اكبر مقارنه بشقته، فاستانس وقال خليني اروح انتقل لها ومنها افتك من هذا ادم، بالذات انه راح تكون عندي مساحه اكبر لي ولقطاوتي. خذ ادم اغراضه وراح للشقه الجديده اللي فوق، وهني وقفت الكوابيس اللي تصير معه وما صار يشوف الطفل ديفيد ابدا. مر شهر شهرين وقال ادم اعتقد ان ديفيد ضيعني لاني انتقلت لشقه جديده وخلاص توقع انه خلاص كل شيء انتهى. لكن فجاه رجعت الاحداث الغريبه تصير مره ثانيه. لما لاحظ آدم بأحد الأيام قطاوته الثنتين كانوا يركضون متجهين للباب ويقفون قدام الباب ويطالعون بتركيز كأنهم يراقبون شيء معين. آدم ما اهتم بالبداية، بس لما بدأ الموضوع يتكرر مرة مرتين ثلاث أربع، وكل مرة يتكرر هالشيء في منتصف الليل 4 أيام متتالية، والقطاوة بوقت معين تراقب شيء ورا الباب. باليوم الرابع حس ديفيد بأنه فعلا في حركة ورا الباب، فتوجه عند الباب وقاعد يطالع من الثقب بس ما شاف أحد، فقام فتح الباب وشغل ليتات الممر بس ما لقى أحد. يقول آدم أنا متأكد إنه كان في شيء يتحرك، وكانت القطاوة متوترة ويحركون ديولهم بشكل عشوائي ومستمر. الشعور اللي وصل لآدم إن ديفيد قرر إنه يرجع مرة ثانية ولازم الحين يكون مستعد. يقول آدم في اليوم الخامس صار نفس الشيء، واليوم السادس هم بعد صار نفس الشيء، وبعدها صور هالمقطع كان الساعة 12 منتصف الليل.
حس آدم بخوف شديد لدرجة انه ما قدر يفتح الباب. قرر انه يمسك تلفونه ويصور من ثقب الباب ويشوف شنو بيطلع له. اول ما آدم التقط هالصورة شاف شيء كان منخش عند الرفوف والدرج، بس ما قدر يشوفه عدل بالصورة، فاستجمع قوته وفتح الباب والتقط صورة ثانية للممر. يقول آدم لو تلاحظون في اختلاف بين الصورة الأولى والصورة الثانية. بالصورة الأولى كان في شيء مو واضح كأنه ظل، بس لما فتح الباب وصور هالظل ما كان موجود. يقول آدم ما كنت متأكد لو في شيء برا صج أو إن الكاميرا أو ثقب الباب عليهم بقع أو في شيء وسخ على الكاميرا، فقرر إنه يصور صورتين زيادة من ثقب الباب. فهني لاحظ إنه فعلا في شيء. أنتوا شنو تشوفون؟ What that's like. And as you can see, the first one has already developed. So let's see what this one does. It's gonna take a minute. But it is developing black. So بعدها تأكد آدم إنه مسكر الباب بالقفل. بعدها راح سريره وهو مو عارف شنو يسوي. حاول آدم إنه ينام وهو ما زال يسمع صوت قطاوته عند الباب. عاد القطاوة هني حنتشوا قاعدين عند الباب قاعدين عند الباب ما يتحركون أبدا. أحد المتابعين قال لآدم يمكن أنت مكبر الموضوع، احتمال يكون حيوان أليف برا، قطوة، داشة، كلب، أي شيء. بس آدم رد عليه وقال له مستحيل أي حيوان يدخل السكن، ما في طريقة يدخل منها، أنا متأكد إنه مو حيوان أليف. بعدها بكم يوم قرر آدم إنه يحمل تطبيق يرصد الأصوات بالليل، وبالفعل نزله وترك التطبيق طول الليل شغال. ولما قام الصبح لقى عشرات التسجيلات كانت كلها عادية ما عدا تسجيل واحد. خلونا نسمع مع بعض وارفعوا الصوت وركزوا عدل. شنو لاحظتوا؟ يقول آدم الصوت يشبه شحنات الكهرباء. فهني اختلفوا آراء المتابعين، فبعضهم قال كأنه صوت نفس شخص قاعد يتنفس، والبعض الثاني قال كأنه صوت شخص قاعد يتحرك، وعلق البعض بأنه يشبه صوت حشرة، لكن آدم ما قدر يتأكد من شيء. المهم في أحد الأيام اشترى آدم كاميرا فورية اللي تصور وتطلع الصورة على طول، وخذ الفضول بأنه يصور فيها كل الغرف بما فيهم الممر، لعله عسى يكتشف شيء. كل الصور اللي خذاها كانت طبيعية ما عدا صورة الممر. نشر آدم صورة الممر، وبحسب وصفه انه التقط صورة الممر والممر كان مضيء، بس لما ظهرت الصورة طلعت له بهالشكل اللي قاعد تشوفونه الحين قدامكم. فنشر آدم هالصورة وقال للمتابعين احتمال ان الكاميرا تكون فيها خلل. آدم ما كان متأكد، فقرر انه يصور الصورة مرة ثانية وهو حاط اصبع على العدسة، واكتشف ان هالصورة طالعة افتح مقارنة بالصورة اللي قبلها، صورة الممر. فهني قال لمتابعينه ابدا ما اظن ان الكاميرا فيها خلل، الممر هو اللي فيه خلل. بس انا اقول حق آدم عقلك اللي فيه خلل، انت المفروض اصلا طالع من الشقة، يعني خلاص انت شفت الشيء اللي صار، اطلع لا تعيش دور المغامر ابدا، الشعور مو حلو. المهم في بعض المتابعين صحوا آدم بانه يبخر الغرفة، يقولون ان الغرفة مسكونة بالجن بعد البخور يطلع. وبالفعل هذا راح شرى بخور وقاعد يبخر الغرفة، وبالذات الكرسي الاخضر قاعد يبخره، لان هذا الكرسي اللي يحبه ديفيد كان يقعد فيه، يشوفه باحلامه يقعد فيه. وطبعا ما نسى انه يبخر الممر بعد. يقول آدم انه بعدها باسابيع ما طلع ديفيد ابدا، الى ان جاء يوم من الايام وشافه باحلامه، بس هالمرة شاف حوالين ديفيد في دخان وضباب، وكان ديفيد منكمش وصغير حيل اصغر من قبل. مرت الايام وبدا ديفيد يطلع مرة ثانية، لكن بظهور مرعب اكثر. ففي احد الايام حلم آدم بديفيد وهو يسحبه بقوة من ايده على الارض في المستودع، وكان المستودع مهجور. فلما قام آدم من النوم كان ما زال يحس بألم بايده، والصدمة لما شاف بايده لقى عليها آثار.
لكنه تجاهل وقال مو مشكله، يمكن وانا نايم طقت شيء بالغلط فحسيت بألم وانا نايم تجسد هذا الشيء بكوابيسي. بصراحه هالشيء يصير لنا كلنا، انا مرات وانا نايم اطق شيء بالغلط بس بالحلم اشوف واحد عاضني، عادي شيء طبيعي، وفعلا اقوم من النوم القى كدمه، الكدمه هذه من الطقه اللي طقيتها، اكيد مو الشيء اللي عاضني. المهم تجهز ادم ليوم المعتاد، كان يوم السبت ونزل من شقته متجه للكوفي اللي دائما يروح له، لكن بمجرد خروجه لاحظ شيء هو مو معتاد عليه. مر ادم عند مستودع لتصليح عربات الطعام واللي يكون دائما مليان بالعربات، يكونون محتاجين تصليح بالذات بالويكند، لكن استغرب لما شافه فاضي ما في اي شيء. يقول ادم ان انا ساكن بهالحي من 4 سنوات ولا مره شفته فاضي ولا مره، ليش فاضي فجاه من بعد هالسنين هذه كلها؟ فقال ادم ابي ادخل اتفقد المكان، وهني تجمد بمكانه من الصدمه، انصدم لما شاف بنص المكان في كرسي، بس كرسي، ولسبب ما تذكر ديفيد. مره ثانيه ما يلقى ادم اي تفسير، فيقرر انه يتجاهل ويكمل يومه بشكل عادي. فبعد ما اخذ قهوته وهو راد للمبنى ماله لقى المستودع مقفل. ادم بدا يربط الاحداث براسه، كابوس ديفيد، الكدمه اللي بايده، المستودع اللي شافه بحلمه بعدها شافه بالواقع، كل هالاشياء كفيله بانها تخليه خايف طول اليوم او طول الايام الجايه، بالذات بهاليوم هذا ما راح ينام نومه مريحه ابدا، خذوها مني. قطاوة ديفيد كانوا مستمرين بتصرفاتهم الغريبة والتركيز أكثر على الباب، لدرجة أنه صار شيء معتاد بالنسبة لآدم، حتى أنهم صاروا يتصرفون هالتصرفات هذه على مدار اليوم كامل، قبل فقط بمنتصف الليل. على أي حال كان آدم يحاول أنه يأقلم نفسه على هالوضع، ولكن مع مرور الأيام بدأت توصل له مكالمات من نوع غريب. نشر آدم سجل مكالماته، كان واضح فيها عدد من الاتصالات من رقم غير معروف. ظن آدم أنها مكالمات آلية، هذول الرد الآلي اللي يدقون عليكم إعلانات، كانت توصل له كل يوم بالليل، فقرر أنه يرد عليهم باعتبار انها مكالمه آلية، وانه اذا رد عليهم خلاص ما راح يتصلون مره ثانيه عليه لانه خلاص هو سمع الاتصال. فبعد ما رد على المكالمه وانتظر انه يسمع الرد الآلي، لكن بدال هالشيء سمع صوت نفس التسجيل اللي سمعه من قبل، صوت شحنات الكهرباء اذا تتذكرونه. يقول بعدها صار صمت الى ان سمع صوت طفل صغير يقول له هلو. يقول باليالا سمعته، الصوت كان جدا واطي، وهني ادم سكر الخط وظل طول الليل خايف. بهالمرحله ادم كان راح يفقد عقله. لو شفت كل حدث بروحه راح تلقى له تفسير منطقي، لكن كانت كل مشكلته بتسلسل الأحداث وترابطها. هالشيء وصل لمرحلة انه ما صار يعرف شلون يفسر الأشياء اللي قاعد تصير معاه. المهم آدم انقطع عن متابعينه أسابيع، ورجع بعدها فجأة وبلغهم بقرار سفره. قرر انه يسافر بعطلة لليابان عشان يريح أعصابه. هو بالواقع انه يسافر لشقة ثانية، هو ما يحتاج انه يروح اليابان، ما يحتاج انه يروح دولة ثانية، انت سافر من شقتك، اطلع من شقتك وروح شقة ثانية، لأن شقتك أبدا مو طبيعية وانت مو طبيعي انك قاعد فيها لحد الحين. لكن ادم قبل ما قرر انه يسافر قرر انه يحط كاميرات مراقبه، طبعا الكاميرات حق القطاوه عشان يقدر يطمن عليهم، وهالنوع من كاميرات المراقبه ترتبط بتطبيق تحمله على التلفون ويعطيك اشعار لاي صوت او حركه مو طبيعيه، فتقدر من خلالها تشوف كل شيء. جرب ادم هالتطبيق اكثر من مره، كان دائما تنبيهات توصل له عن حركه القطاوه وهم يلعبون يتحركون يروحون يجون، تطلع هذه كلها بالتصوير فيوصل له اشعار. الاشياء كلها كانت عاديه الى ان سجل التطبيق حركه غريبه للكرسي الاخضر، كرسي ديفيد. كان ادم اصلا يخاف من هالكرسي، وكان مطلع برا الغرفه حاطه بالصاله من كثر ما كان يشوف ديفيد باحلامه يقعد فيه، وهالمره يشوفه يتحرك بروحه. بيقول انه كان مقفل الشبابيك فكان ما في اي مصدر للهواء. تجاهل آدم هالتنبيه وقام يلعب بتلفونه ويلهي نفسه، الى ان جاء تنبيه ثاني، ويوم افتحه شاف هالشيء. تلاحظون بالمقطع في شيء كان متعلق بالجدار وطاح على الرف، فآدم ما كان متأكد شنو هالشيء الى ان رجع من السفرة وعرف ان اللي طاح صدف السلحفاة كان معلق بالجدار، وقال انه ما عندي اي ادنى فكرة شنو سبب سقوطها. المهم بعدها نشر آدم هالمقاطع. قال احد المتابعين كنت مصدق قصة عزيزي ديفيد، الى ان صار آدم ينشر ان الاشياء بدأت تتحرك من نفسها. ما اعتقد ان شبح طفل يقدر يحرك الاشياء، كأنه يتهم آدم بانه قاعد يفبرك ويسوي هالامور هذه حق الشو. يمكن يكون له نظرة ويمكن تكون لكم انتم بعد نفس النظرة، فاحنا بنكمل آدم شنو قاعد يصير معه او شنو هو قاعد ينشر الاشياء اللي تصير معه. بعدها نشر آدم عدة مقاطع لاشياء غريبة قاعدة تصير بالصالة، وكان التطبيق يسجلها. كان في تحركات غريبة لقطوة من قطاوته وكأنها تحاول تمسك شيء غير مرئي، ومقطع ثاني لقطعة ديكور على شكل صبار طاحت من نفسها من الرف. وهالمقطع يوضح ان آدم كان متواجد بالشقة، لكنه يقول انه فعلا ما يدري ايش اللي صار.
استمرت الأحداث الغريبة مع آدم، كوابيس متكررة، ما زال يشوف ديفيد بأحلامه، وكل ما يمر من عند هالمستودع يسمع صوت إزعاج، لكن المستودع كان مقفل، ما في شيء، ما في غير شبابيك مكسرة تبين شنو في داخل. مع تكرار هالحادثة قرر آدم إنه يستجمع قوته وياخذ صورة سريعة للمستودع. التقط آدم الصورة بسرعة ونحش رجع المبنى، ويوم دخل شقته نشر الصورة لمتابعينه وقال أنتوا تشوفون الشيء اللي أنا أشوفه؟ قولوا لي إنه ما يشبهه. أحد المتابعين رد عليه وقال يمكن ديفيد يحاول يوريك مكان موته، هالمستودع وراه شيء. في تاريخ 22 سبتمبر كان موعد طيارة آدم لليابان. كان آدم بهالوقت مستانس حيل ومرتاح، وأخيرا يقدر ياخذ عطلة من هالمقامرات اللي صارت مع ديفيد خلال هالأسبوعين اللي قاعد فيها باليابان. ما في أشياء غريبة قاعدة تصير مع آدم، كل شيء كان تمام، وما صار يشوف شبح ديفيد بأحلامه باستثناء مصادفته لتمثال باليابان. آدم يوم شاف التمثال تذكر ديفيد، الطفل اللي على اليمين يشبه بطريقة ما شكل ديفيد. يقول آدم ممكن تكون صدفة، لكنها الصدفة أرعبته، وأكثر شيء كان خايف عليه هو طاولة المساكين اللي مخليهم بالشقة بروحهم. المهم باليوم اللي بعده كان وقت العودة إنه يرجع آدم، وأول ما وصل شقته راح يتطمن على قطاوته. فلما دش البيت وتأكد إنهم بخير جاء شعور بأن كل شيء بخصوص ديفيد انتهى. لأسابيع متتالية كان آدم ينشر تحديث واحد كل أسبوعين بعد ما كان ينشر يوميا. ما صار يتكلم عن الأشياء الغريبة اللي تصير معاه، باستثناء كان يتكلم عن الكهرباء اللي تطفي وتشتغل بشقته، والمصابيح اللي تنفجر فجأة بسبب تردد عالي من الكهرباء، وأضواء تشتغل وتطفي من نفسها. كان آدم منزعج من هالشيء ويشارك متابعينه فيه، لكن بعد فترة قليلة رجع لآدم كابوسه الأول. أدرك آدم أن ديفيد ما زال موجود وما زال يطارده. كان آدم نايم على سريره وشاف ديفيد قاعد ويطالع فيه، بس هالمرة آدم كان عنده القدرة أنه يتحرك مو مثل كل مرة. فمسك تلفونه والتقط 3 صور ونشرهم على صفحته بتويتر. بحسب كلام آدم أن الصور هذه ما عدل عليها أبدا، على طول صورها وحطها، وبعد ما نزلها في عدد من المتابعين عدلوا عليها ووضحوها زيادة، ومثل ما تشوفون هذه النتيجة. بصراحة ما في شيء يأكد إن هل هالصورة هذه حقيقية أو لا، يمكن تكون صورة مفبركة، ويمكن تكون فعلا صورة ديفيد الشبح الغاضب، لكن على أي حال هذا اللي نشره، إحنا ما ندري. بعد انتشار صورة الشبح ديفيد، أحد المتابعين شبه بقضية غير محلولة صارت لطفل بسنة 1957 في ولاية بنسلفانيا. قضية هالطفل هذا يسمونها قضية طفل الصندوق، لما تم إبلاغ الشرطة عن وجود صندوق شكله مريب بنص الغابة، والظاهر إنه كان داخله فيه جثة. ولما وصلت الشرطة اكتشفت إنه بداخل هالصندوق جثة طفل عمره تقريبا ما بين 4 إلى 7 سنوات. كان الطفل متعرض للضرب وجزء من جمجمته مكسورة، وحاولت الشرطة أنها تسوي له صورة تقريبية على أمل أن أهله يتعرفون عليه، لكن ما فاد. يقول المتابع أن صورته تشبه ولحد كبير مواصفات ديفيد، من شعر أشقر، جمجمة مكسورة. بس الغريب في قصة هالطفل إن الشرطة ما قدرت تتعرف عليه أو تعرف بالضبط قصته، وظلت قضيته مفتوحة إلى يومنا هذا. خلونا مع بعض نرجع لآدم. في الأيام التالية يقول آدم إنه صار يسمع أصوات إزعاج جاية من السطح، ومثل ما نعرف آدم ساكن بالطابق العلوي، ويقول إنه ما في أي شيء فوقي ممكن يسبب إزعاج. وفي أحد الليالي تتبع آدم صوت الإزعاج إلى أن وصل للممر اللي برا شقته، وهني اكتشف إنه في فتحة بالسقف، ولكن كانت بعيدة حيل عنه مثل ما تشوفون بالصورة. آدم عاد حنج، مصر إلا يكتشف الصوت هذا من وين، ومصر يعرف شنو داخل الفتحة، فطلب عصا طويلة من أمازون عشان تساعده على فتح الفتحة هذه. فانتظر آدم طلبيته عدة أيام، كان يسمع نفس الصوت مستمر، ومرات يسمع صوت خطوات خفيفة أو كأنها خطوات طفل. وأخيرا بعد انتظار وصلت العصاية اللي طلبها، فتوجه آدم لفتحة السقف يبي يستكشفها. والفيديو الحين راح تشوفونه هذا هو مختصر لكل اللي صار. مثل ما تشوفون طاح شيء أسود على آدم. بالبداية من الخوف ما عرف شنو هالشيء وابتعد عنه ظنا منه انه سنجاب ميت، لكنه يوم ركز اكتشف انه حذاء جلد لطفل صغير، شيء محير ومثير للشكوك. متابعين آدم افترضوا نظرية انه ممكن يكون الحذاء هذا لديفيد، او يمكن يكون الطفل ديفيد في احد خاطفه من عائلة غنية. فيقول لكم لأن في الماضي كان في الكثير من العائلات الغنية يخطفون الأطفال بنيويورك. أنا شخصيا ما أشوف انها لها أدلة قوية أبدا، لكنها تظل نظرية مثيرة للاهتمام والكل يقدر يحط نظريات. المهم بعد الحادثة بأسبوعين صار آدم يقوم من نومه فجأة وهو حاسب حركة غريبة حوله، لكن لما يقوم ما يشوف شيء. بدأ يحس مرة ثانية بنفس الشعور السيء اللي كان يحسه قبل أثناء وجود ديفيد. فبعد تكرار هالشيء لعدة ليالي نزل آدم تطبيق بتلفونه يلتقط الصور كل دقيقة، وثبت تلفونه على المكتبة الموجودة بالزاوية عشان تبين الغرفة كلها. كان معظم الصور اللي التقطها التطبيق عادية باستثناء هالمجموعة المرعبة من الصور. مثل ما تشوفون تظهر الصور وجود الطفل ديفيد وهو
وهو يتجول بالغرفة، والصورة الثانية تبين انه واقف على صدر آدم وهو نايم. تخيل تلقى هالشيء بغرفتك. هالشيء لو كان حقيقي فاعتقد ان هذا ممكن يكون اكثر شيء مرعب ممكن تشوفه بحياتك. ما قعد آدم بعد هالحادثة كثير، لانه قرر مرة ثانية ياخذ اجازة ويقضي فترة استجمام مع عائلته. سبق وقلت لكم الاجازة المفروض ما يروح مكان ثاني، الاجازة المفروض يطلع من هذه الشقة. يعني انا ما ادري ليش هو متمسك بهالمكان. المهم بهالفترة اعصابه تعبت حيل من ظهور ديفيد له. ومن الاشياء الغريبة اللي تصير معاه، في تاريخ 20 ديسمبر سافر آدم لولاية مونتانا، وبحسب كلامه هالمرة ما اختفى الشعور السيء اللي كان يحس فيه. يظن آدم انه ما زال ديفيد يطارده. اثناء جلوس آدم مع عائلته كان يسمع اصوات خارج البيت جاية من الفناء الخلفي، لكنه كان يظن انه مجرد غزلان او حيوانات تتجول برا، ولان المكان مظلم حيل فما قدر انه يشوف عدل. لكن مع طلوع الصبح طلع آدم عشان يتفقد المكان، وانصدم يوم شاف آثار اقدام طفل صغير على الثلج. فتتبع آدم الآثار إلى أن انقطعت فجأة، وبعدها وقف ما يدري ايش يسوي. فكر يكلم الشرطة، بس قال شنو أقول لهم؟ هل أقول لهم إن في شبح طفل قاعد يطاردني، أو أقول لهم لقيت آثار طفل صغير فجأة اختفت؟ قعد آدم بغرفته لمدة يومين ما طلع منها. كان فعلا خايف ويحس بالعجز، ويحس إن ديفيد صار يقدر يوصل له بأي مكان. المهم احتفل آدم بالسنة الجديدة مع أهله، وفي اليوم الثاني مباشرة رجع لشقته بنيويورك. يقول آدم كأني رجعت لنقطة الصفر، نظفت شقتي، جبت شخص عشان يقرأ على الشقة يسمونه الوسيط الروحي، ما فاد ولا شيء فاد. والأسوأ من هذا يقول أحس بوجود ديفيد وحركته المستمرة حولي وأنا نايم. فثبت آدم جواله مرة ثانية وشغل التطبيق اللي يلتقط الصور، ولكنه ما كان يلتقط أي شيء غريب على مدار الليل، بالذات هالليلة اللي كانت الأسوأ بالنسبة لآدم، ونقدر نقول إنها أسوأ ليلة قضاها بالشقة. كان آدم نايم نوم عميق وحلم بكابوس طويل. شاف بكابوسه ديفيد يلف حوله ويمشي على السقف ويطيح على صدره، بعدها يتمتم بكلام غير مفهوم ويصارخ بصوت عالي ويستمر بالحركة. قام آدم من النوم وهو ميت تعب، وكالعادة بدأ يتفقد تلفونه، وهالمرة شاف هالصور. الصورة تبين ديفيد وهو يهبط من السقف على آدم مباشرة، بالضبط نفس اللي شافه بكابوسه، او يمكن ما كان مجرد كابوس. بعد كل شيء ما حد يدري، استمر الحال مثل ما هو، وآدم ما زال يراقب شبح الطفل. وفي احد الايام طلع آدم عشان يتعشى مع صديق له، ونشر ستوري عادي على الانستغرام. يقول آدم ان الستوري كانت طبيعية جدا من عنده مثل ما تشوفون بالصور، لكن بعد ما نشرها وصلت له كمية رسائل مجنونة. المتابعين يقولون فيها ان في خلل بالصورة، فارسلوا المتابعين لآدم لقطات للشاشة اللي ظهرت لهم، طلعت لهم بالشكل هذا اللي تشوفونه. يقول آدم ودي أقول إنه خلل من انستغرام، بس مو قادر أفهم شنو اللي صار لراسي بالصورة، وأنا عارف وأنتم تعرفون زين هالصورة تشبه منو. بعدها نشر آدم تغريدة يقول فيها إنه ما عاد يهتم، بس يبي الأمور ترجع لطبيعتها ويبي يصير كل شيء بخير. وأخيرا وبعد معاناة لأشهر قرر آدم يسمع نصيحتي وينتقل لشقة ثانية، وانقطع فترة عن السوشيال ميديا. ويقول من بعدها كل شيء وقف، كل الأحداث الغريبة وقفت، وإنه بخير وقطافته بخير وطبيعيين. والجدير بالذكر إنه حاليا قاعدين يسوون فيلم كامل عن عزيزي ديفيد. وآدم كل ما ينسأل عن حقيقة الموضوع يأكد إنه حقيقي وواقعي وما ألف ولا شيء. انتهت قصة آدم نهاية مفتوحة وكلها أسئلة، وأكيد كان له مصدقين ومكذبين. بالنهاية مثل ما قلنا ما في شيء يثبت حقيقة القصة من عدمها، لكنها كانت محض اهتمام للكثير من الناس، وكل شخص يقدر يطرح رأيه الخاص ويحلل القصة من وجهة نظره. افترض عدد من المتابعين انهم تعرفوا على عزيزي ديفيد الحقيقي مع قصة لطفل تم العثور على جثته سنة 1921، وبعد تشريح الجثة اكتشفوا الطب الشرعي ان الطفل مات عن طريق ضربة بآلة حادة على راسه، وكان راسه مشوه، وكان الطفل بشعر أشقر وبشرة بيضاء، وكان يلبس ملابس راقية وحذاء جلدي فاخر. فأطلقوا عليه الناس باسم اللورد الصقير، لكن ما تم التعرف عليه، وظلت جريمة قتله غير محلولة إلى يومنا هذا. البعض يشوف إنه ربط منطقي، والبعض يلاحظ الاختلافات بينه وبين ديفيد لأن ديفيد مات بحادث في متجر، والبعض غير مصدق للقصة بأكملها. وبما أننا وصلنا لنهاية قصة اليوم، علموني أنتم شنو تشوفون، هل تحسون أن قصة عزيزي ديفيد واقعية أو لا؟ فبس لهنا وصلنا لنهاية مقطع اليوم، أتمنى عجبكم صراحة. فإذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك وتنشرون المقطع بكل مكان إذا حابين تدعموني، وبس يعطيكم ألف عافية واللي جاي أحسن.